الصديق الذي يصبح عدواً بعد سوء فهم بسيط كان عدوك طوال الوقت، لكنك لم تلاحظ ذلك. مرحباً بكم في حلقة جديدة. في هذه الحلقة سنغوص معاً في أعماق العلاقات الإنسانية لنفهم كيف يمكن لصداقة كانت يوماً مصدر دعم وأمل أن تتحول إلى علاقة مؤلمة نتيجة لسلسلة من اللحظات التي بدت في ظاهرها بسيطة، لكنها أخفت وراءها معاني عميقة لم نلاحظها في وقتها. الفصل الأول: بداية الرحلة. إشارة من الظلام في عالمنا المزدحم بالأحاديث واللقاءات، غالبا ما نغفل عن التفاصيل الصغيرة التي قد تحمل معاني كبيرة. كنت يوما احتسي فنجان قهوتي مع صديقي الذي اعتبرته ملاذي الذي استمد منه القوة، وقد كنت أظن أن صداقتنا مبنية على الصدق والمحبة، لكن مع مرور الوقت بدأت تظهر لمحات غريبة. كلمة عابرة، هنا نظره غامضة، هناك لم أكن أدرك حينها أن تلك الإشارات الصغيرة كانت بذورا زرعتها الأيام لتزهر لاحقا جروحا عميقة في قلب الثقة. في تلك اللحظات بدا داخلي صراع غير معلن بين رغبتي في الحفاظ على العلاقة وبين الشعور المتنامي بأن شيئا ما ليس على ما يرام. كنت أبحث عن تفسير، محاولا إقصاء فكرة أن الصديق الذي طالما اعتمدت عليه قد يخونني، لكن الحقيقة وإن كانت مؤلبدات تبرز شيئا فشيئا. ربما لم يكن سوء التفاهم بسيطا كما ظننت، بل كان انعكاسا لشيء خفي كان يكمن في أعماق العلاقة منذ البداية. الفصل الثاني: حين تلتقي الوجوه خلف الأقنعة. في إحدى الأيام جلسنا معا على شرفة مقهى هادئ، وكاننا نحاول استعادة تلك الأيام التي كانت تمل الضحكات والحوارات الدافئة، لكن تلك الجلسة حملت في طياتها شيئا مختلفا. كان هناك هدوء مخيف، وكان الكلمات التي تعودنا عليها اختفت خلف ستار من الصمت. وبينما كنت أبحث في عينيه عن بريق الصداقة القديمة، رأيت ظلالا من الحزن أو ربما من الغيرة التي لم أكن أتوقعها. بدأت أتذكر كل لحظه صغيرة، كل كلمة لم تقصد بالشر، وكل نظرة كانت مجرد انعكاس لمشاعر معقدة. هل كان من الممكن أن يكون هذا الصديق الذي شاركني أفراحي وأحزاني هو من كان يحمل بين طيات قلبة مشاعر استياء؟ لم أعد أدركها هنا. برزت الحقيقة، المرة أن الصديق الذي نعتبره رفيقا قد يحى في داخله شظايا من ضعف أو حسد تجعل من سوء التفاهم شرارة لتحويل الود إلى جدار من الحواجز. الفصل الثالث: قراءه عميقه لواقع الثقة. عندما نتامل في تلك اللحظات ندرك أن العلاقات الإنسانية لا تخلو من التعقيدات. الثقة، تلك الكلمة التي تبدو بسيطة، هي في الحقيقة عقدة معقدة من المشاعر والذكريات والتوقعات. نمنح ثقتنا لمن نحب ربما لأننا نحتاج لمن يكون مراة تعكس لنا جمالنا ونقاط ضعفنا، وربما لأننا نخفي خلفها خوفا من الوحدة. ولكن ماذا يحدث عندما تخدعنا تلك المرات وتظهر وجهها الحقيقي، ذلك الوجه الذي لم نكن على استعداد لرؤيته؟ القانون رقم 1688 هو تذكير لنا بأننا في كثير من الأحيان نختار أن نغض الطرف عن الإشارات التي تكشف عن صدوع في علاقاتنا. نهمل تلك اللحظات الصغيرة التي قد تكون البداية لتلاشي الثقة، وعندما ندركها لاحقا يكون الأوان قد فات لتصحيح المسار. في بعض الأحيان يكون الألم والمعلم الأوثق يعلمنا أن العلاقات تتطلب الانتباه المستمر، وأن الصمت أحيانا يحمل بين طياته معاني خفية لا يستطيع القلب تحملها. الفصل الرابع: الدروس المستفادة من الألم إلى النمو. كل تجربة مهما كانت مؤلمة تحمل في طياتها دروسا لا تقدر بثمن. من خلال تلك التجربة تعلمت أن لا أحد منا معصوم من الخطأ، وأن الخيانة ليست دائما قرارا متعمدا، بل قد تكون نتيجة لسلسلة من اللحظات التي نمر بها دون وعي. تعلمت أن أقوم بمراجعة نفسي وأن أطرح على نفسي أسئلة صعبة. هل كنت متفهما بما فيه الكفاية؟ هل أعطيت صديقي فرصة للتعبير عن ما كان يختبئ في قلبه؟ هذه التجارب تعلمنا أهمية الحوار المفتوح والصريح، وكيف أن التعبير عن المشاعر بصراحة قد يمنع تراكم الشكوك التي قد تتحول يوما ما إلى جدار يصعب هدمه. وفي العلاقات علينا أن نتذكر أن الثقة ليست مجرد هبة تمنح بلا مقابل، بل هي جسر يبنى بحذر، يحتاج إلى صيانة دائمة من خلال الصراحة والاحترام المتبادل. الفصل الخامس: كيف نحمي أنفسنا اليوم وأنا أتحدث إليكم. أدعو كل واحد منا لأن يستعيد وعيه حول قيمة العلاقات، لنكون أكثر يقظة تجاه الإشارات الصغيرة التي قد تسبق تحول الود إلى وجع، لنعترف بأننا بشر، وأن في داخل كل واحد منا تناقضات ومشاعر مختلطة تحتاج إلى صون واهتمام. فلنمنح لأنفسنا ولمن حولنا
فرصة للتعبير عن ما يختبئ في الأعماق قبل أن تتجمع الشكوك وتتحول إلى حواجز لا يمكن تجاوزها. دعونا نتعلم كيف نميز بين سوء التفاهم الذي يمكن حله وبين الإشارات التي تدعو لإعادة تقييم العلاقة من جذورها. لا بد لنا من استحضار القوة لنواجه الحقيقة مهما كانت قاسية، وإن نعتبر كل تجربة درساً يساعدنا على بناء علاقات أكثر صدقاً وإشراقاً. إشراقة أمل في دروب العلاقات. في نهاية هذه الرحلة أود أن أترككم مع رسالة عميقة: أن الصداقة الحقيقية لا تقتصر على مشاركة اللحظات السعيدة فحسب، بل هي أيضاً القدرة على مواجهة الصعاب والشفافية في التعبير عن المشاعر. ليس من الخطأ أن نشعر بالألم عندما يخوننا من نثق به، لكن من الخطأ أن نترك ذلك الألم يحطم ثقتنا بالآخرين. دعونا نحرص على أن نبني علاقاتنا على أساس من الصراحة والاحترام، وأن نكون دائما على استعداد لسماع ما يختبئ خلف الكلمات والعيون. فربما يكون القانون رقم 1680 تذكيرا لنا بأن كل شيء يبدأ من لحظة فهم خاطئ، وإننا بحاجة إلى مراقبة تلك اللحظات الدقيقة قبل أن تتحول إلى جراح يصعب التئامها. شكرا لكم على تفاعلكم وتشجيعكم المستمر. أمل أن تكون هذه الحلقة قد الهمت للتفكير بعمق في علاقاتكم، وأن تذكركم بأن لكل تجربه قيمة، حتى وأن كانت مؤلمة فهي تثقلنا وتعلمنا كيف نكون أقوى وأكثر حكمة. كونوا على يقين أن كل خطوة نحو فهم أنفسنا والآخرين تقربنا من حياة مليئة بالصدق والنور. إلى اللقاء.